بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزتي، كنا في فيلم سابق قد صنعنا دالة تقوم بمعالجة إضافة بيانات جديدة إلى مربعات التحرير والسرد عبر تناول مصدر هذه المربعات وإضافة البيانات إليها مع بعض التدقيقات والتحسينات والفحص عن التكرار وما إلى ذلك، وكانت الدالة باسم Answer Me. ونحن في هذا الفيلم سنقوم بإكمال متطلبات هذه الدالة وإجراء تحسينات عليها. أعزتي، بعض التحسينات التي يمكن أن نضيفها أولا إلى هذه الدالة، هنا تلاحظون أن تعريف الجدول الذي أو الريكورد سيت الذي سنقوم بتعبئته بالبيانات من الجدول مصدر المعلومات التي في النية الإضافة إليه. يفترض هنا أن نفتح التعريف as new بلا شك. وهناك أيضا تحسين بسيط عند فتح التيبل table name. يفترض بنا أن نستعمل الدالة get full select لأن هذه الدالة أفضل عند تمرير اسم الجدول. تقوم باستخلاص جملة SQL كاملة صحيحة لتمريرها إلى Open Event في الريكورد سيت. الآن ببساطة سنقوم بتجربة هذا النموذج قبل إكمال المتطلبات الأخرى. تجربة بسيطة. هذا مربع التحرير والسرد، وسأقوم بإضافة بعض الكلمات أو كلمة المنشأة العامة، وتلاحظون أنني أكتب كلاما ليس ضمن القائمة، وبمجرد أن نقر على تاب يسألني الأكسس الآن هل أريد إضافة هذه الجملة إلى القائمة، وبمجرد النقر يتجاوز إلى الحقل الآخر، وتلاحظون أن الإضافة تمت بدون أي مشاكل. ولكن قبل أن نضيف التحسينات لن يتم عرض الكلمات المتشابهة على المستخدم ليتخذ القرار بشأن إضافتها أم لا، وهذا ما وعدتكم أن نتناوله في هذا الفيلم. مبدئيا أعزتي، نحن بحاجة إلى إنشاء جدول. الفكرة ببساطة أننا سنحفظ البيانات التي نريد عرضها على المستخدم ليختار منها أو يقرر المضي في عملية الإضافة. سنحفظها في جدول، وهذا الجدول كلما يتم إضافة معلومة جديدة إلى مربع التحرير والسرد نقوم بتنظيف محتوياته وتعبئته مرة أخرى حسب مقتضى الحال. الآن سأنشئ جدولا بطريقة عرض التصميم، وسأقترح حقولا للسهولة V Y. هذه الحقول لن تظهر إلى المستخدم على الإطلاق، ستكون حقول مخفية يتعامل معها ال VBA مباشرة برمجيا. هذا سيكون نمبر على الأغلب سنستعمله لحفظ المفتاح الأساسي. نحن سنحفظ معلومتين هنا فقط: المفتاح الأساسي والنص الذي نحن بصدد إضافته. هذا سيمثل حقل النص، وسنبقيه على الطول الكامل
وتلاحظون أعزتي أنني تركت هذين الحقلين غير إجباريين. لن نجبر الأكسس على أن يضيف لهما أي شيء. والآن سأخرج وسيطلب مني حفظ الجدول وسأسميه VY names. طبعا الأكسس يعترض وينبهني أنني لا أمتلك مفتاحا أساسيا في هذا الجدول، وسأتجاهل هذا التحذير ولن أطلب منه أن يضيف لي مفتاحا أساسيا. طيب الآن سأصنع من جهة أخرى نموذجا فارغا. هذا النموذج سأستعمله من أجل إظهار المعلومات أو السطور المتماثلة التي رصدناها عند الفحص لكي نقدمها إلى المستخدم ليختار منها أو يستمر في الإضافة. تلاحظون أنني صنعت نموذجا فارغا في الواقع لا يستند إلى أي بيانات، وهنا سأضيف إليه مربع قائمة list box، وسيكون هذا غير منظم، لذلك لن أستمر في الويزرد، وسأحاول تعديل المحتويات التي يقدمها مربع القائمة هذا. يمكنني أعزتي هنا أن أضيف كلاما توضيحيا للمستخدم، وهذا هو الإجراء الأفضل. دائما لا تترك المستخدم حائرا أو متكهنا عن ما هو مطلوب منه أن يقوم به. سأضيف هذه العبارة التوضيحية التي تشرح للمستخدم ما مطلوب أن يجريه عند التعامل مع هذه القائمة. سأغير بلا شك بعض الخطوط. ليكون العرض هنا أفضل. هذه الإشارة التوضيحية تطلب من المستخدم إما أن يختار كلمة بديلة من هذه القائمة كبديل عما قام بإدخاله توا في مربع التحرير والسرد قبل أن تخرج هذه النافذة بهذه النتيجة، أو أن يخبر النافذة بأن ما أضافه يتطلب المتابعة، وأن هذه القائمة غير مفيدة لا تضيف له شيئا وعليه أن يستمر بالإضافة كما هي. طيب هنا نحتاج إلى أزرار. وأيضا سنتجاوز الويزرد وفي الواقع نحتاج إلى 3 أزرار. هذه الأزرار ستقوم بالأعمال التالية. أحدها سنخصصه لاختيار المعلومة. هذا الزر سنكتب عليه اخترتها،
وهذا الزر سيخبر النافذة أن ما تقدمه ليس مهما، ليس هنا مثلا. وهذا الزر الأخير ألغي الأمر في حالة أن قرر المستخدم إلغاء العملية برمتها والتراجع عن الإضافة. أيضا من المفيد أن نتحكم بالمظهر والخط والألوان. أعزتي، بشكل أولي سأفترض بأن هذا الزر غير ممكن. سيتم تمكينه عند بعد أن يقوم المستخدم بالنقر على مربع القائمة هذا. وسأجعل محاذاة هذه الأزرار right button حتى تستقر الأزرار في نهاية القائمة، وهذا سيكون right top. وهذا النموذج أعزتي لا أريد له أن يظهر أزرار التنقل، ولا أريد أن يظهر record selectors منتخب السجلات أو منتقي السجلات. وأريده أيضا أن يكون منبثقا ومحتفظا بالتركيز. هذا سيضمن لي أن هذه النافذة لن تظهر بشكل نموذج متوسع، وإنما ستأخذ هذا الحجم بالضبط الذي صنعتها به. دعونا الآن نعطي بعض التسميات. سأسمي هذه القائمة YY وكنترول تيب تكست، هذا النص الذي يظهر للمستخدم عند تحريك المؤشر أو الماوس فوق مربع القائمة بدون النقر طبعا عليها. هذه تلميحة تخبره بأن النقر المزدوج سيؤدي إلى التراجع عن اختيار ما تم اختياره سابقا. ومعنى هذا الأمر أن دبل كليك سيؤدي إلى event procedure بلا شك، لأننا نخبر المستخدم أن النقر المزدوج سيؤدي إلى عمل ما. وafter update أو بالأصح before update أيضا سيؤدي إلى عمل ما. دعونا أعزتي هنا نضيف تسمية توضيحية ستظهر في أعلى النافذة عند فتح هذا النموذج. ستظهر في شريط النموذج العلوي. وما دمنا وصلنا إلى هذه المرحلة دعونا نحفظ. سأسمي هذا النموذج suggestions مقترحات، لأنه فعلا يقدم مقترحات للمستخدم. ويقترح عليه اتخاذ القرار. هذه الأزرار الثلاثة سيكون النقر عليها مؤديا إلى عمل ما. دعونا الآن نتحكم بتسميات هذه الأزرار. لن أبقيها command 4 command 3 وهكذا. سأسمي هذا الزر اخترتها found it FI.
وسأسمي هذا الزر الآخر NH. أما زر إلغاء الأمر فسأختزله إلى cancel. إن زر إلغاء الأمر سيكون هو الزر الافتراضي للإلغاء، لذلك سأختار cancel yes. وزر اخترتها سأجعله الزر الافتراضي عند النقر على enter. إذا أردت أن يتصرف النموذج بهذا الشكل يجب أن أختار default، هذا سيكون الزر الافتراضي. الافتراضي أعزتي معناه أن النقر على enter يؤدي إلى النقر على هذا الزر كأنما نقرت عليه بالماوس. الآن دعونا ننظر في مصدر بيانات مربع القائمة. سأذهب إلى الداتا، تلاحظون أنه فارغ طبعا لأننا لم نختر شيئا ولم نترك الويزرد ليختار لنا شيئا. هنا بكل بساطة سأذهب إلى الجدول الذي صنعته توا. سيكون هذا مصدر بياناتنا الوحيد. الموضوع هنا سهل جدا، أريد المفتاح الأساسي وأريد النص، وأريد أيضا أن تترتب النصوص هجائيا ترتيبا تصاعديا. هذا هو مصدر السجلات بشكل عام لمربع القائمة. سنغلق، يسألنا عن الحفظ، نقول نعم، وتأكدوا هنا من اختيار الباوند كولوم سيكون هو 1، لن نغيره. وفي الفورمات سنخبره أن عدد الأعمدة يجب أن يكون 2، وعرضهما لا بد أن يكون الأول 0 حتى يخفي المفاتيح الأساسية، والثاني سيكون ما تشاء. سيأخذ عرض القائمة كما تظهر في النافذة. وصلنا أعزتي هنا إلى العمل الحقيقي الذي سيحكم ما تقوم به هذه النافذة. لا بد لنا أولا من تعريف متغير عام على مستوى النظام. هذا المتغير سيتضمن أو سيشتمل على ما نقوم باختياره هنا في مربع القائمة. هذه هي الطريقة الأفضل للتحكم بالاختيارات، وتعلمون أن هذه القائمة ستظهر للمستخدم مرة واحدة في كل حاجة لإظهار كلمات متماثلة قام بإدخال ما يناظرها في مربع تحرير وسرد. لذلك سأنتقل معكم إلى التعاريف، وسأستثمر المنطقة هذه التي أقوم بكتابة الكود، وسأضيف متغيرا عموميا على مستوى النظام. عند ذلك سأفتحه بكلمة global وليس dimension. global سأسميه adding choice أو أي تسمية تحبونها. صار عندنا متغير عام. هذا المتغير سيكون معرفا على مستوى النظام بالكامل. طيب الآن لو انتقلنا إلى مربع القائمة، هنا بكل بساطة سنقوم بكتابة الكود المتعلق بإلغاء الأمر. بدأت به لأنه هو الأبسط. في هذه الحالة نريد فقط أن نلغي كل الإدخالات في adding choice ونخرج من هذه النافذة كأنما تراجعنا عن الإضافة. لذلك on click ستتضمن ما يأتي.
adding choice تساوي zero length string، وسنغلق هذا النموذج do cmd dot close AC form، ونمرر له اسم هذا النموذج. لا داعي لحفظ الأسماء، فقط يكفي أن نقول me.name. يطلب مني تأكيد الحفظ، نعم أقوم بحفظه. أعزتي، هنا أيضا أنا بحاجة إلى تعريف متغير آخر global سأحفظ فيه المفتاح الأساسي على غرار ما حفظت به النص. global adding، لتسهيل الأمور أستخدم نفس التسمية مع فارق بسيط، adding choice number as long، وهنا يبدو أنني نسيت أن أذكر as string. طبعا إغفال as سيؤدي بشكل عام إلى تعريف هذا المتغير على أنه variant. الفاريانت هو متغير يقبل كل أنواع البيانات من التواريخ إلى النصوص إلى الأرقام إلى الترو فولس وهكذا. دعونا نعود بالنقر أو الضغط على كنترول F6. هنا أعزتي أستنتج معكم أن النقر على اخترتها سيؤدي إلى تثبيت الاختيار وحفظه في المتغيرات التي عرفناها توا، وأيضا يغلق النافذة. فإذا اخترتها سيقوم بالآتي بشكل سريع، سيقوم adding choice، سنمنحه الاختيار الذي اختاره المستخدم توا. مربع القائمة يمثل الاختيار، لذلك أعزتي adding choice يساوي y، هذا اسم مربع القائمة برمجيا، دوت كولوم، وتذكروا أن الاندكس أو الفهرس الرقم 1 هو العمود الثاني وليس العمود الأول. الادينج تشويس هو النص، لذلك سيأخذ العمود الثاني، ثم adding choice n هذا سيأخذ العمود الأول، لذلك يكفي أن نشير له ب yy. yy يأخذ معناها الباوند كولوم وهو العمود الأول وفهرسه 0. الآن يمكننا أن نغلق النموذج كما فعلنا في الزر السابق، زر إلغاء الأمر. الآن أكملنا وظيفة زر اخترتها. بقي لنا الزر الأوسط، ليس هنا. هنا أعزتي انتبهوا جيدا، ليس هنا سيضغطه المستخدم مؤشرا إلى أن ما قام بإدخاله توا فريد ومختلف عما تعرضه هذه النافذة من مقترحات، لذلك يطلب من النظام أن يضيفه، أي يضيف ما قام بإدخاله ويتجاهل هذه القائمة من المقترحات. هنا بعد التفكير سنتوقع أننا نريد أيضا إغلاق النافذة بلا شك، ولكن قبل أن نغلق النافذة ونخرج منها نريد أن نمرر إلى الادينج تشويس قيمة خاصة. هذه القيمة عند التدقيق عليها لاحقا سنفهم بأن المستخدم تجاهل هذه القيم ومصر على إضافة القيمة التي كتبها في مربع التحرير والسرد. عند
بدء الإضافة فيها. لذلك سأرجع هذه القيمة adding choice. ممكن أن تختاروا أي شيء آخر على أساس أنكم تعتبرون هذا الرمز هو بمثابة إلغاء الأمر. سأختار هنا الهاش، ما معناه إذا وجدت أن adding choice هاش معناه قم بإضافة المعلومة الجديدة وتجاهل هذه المقترحات. فإذا الأزرار الثلاثة بكل بساطة ستقوم إما بإلغاء الأمر برمته والخروج، أو باختيار adding choice adding choice n المفتاح الرقمي والقيمة النصية والخروج، أو الاختيار الأخير أو الزر الأوسط سيقوم بإخبار النظام بتجاهل هذه القائمة من المقترحات والخروج. طيب، أذكركم أعزتي أن الدبل كليك أو من جهة أخرى مربع هذه القائمة before update، مربع القائمة قبل التحديث، نريد أيضا أن يقوم بأمر ما. لا بد عند النقر هنا أن نمكن الفاي. أذكركم أن زر اخترته كان معطلا عند البدء لأن القائمة لم يختر منها المستخدم شيئا. لذلك علينا أن نفعل هذا الزر fi.enabled يساوي true، وكذلك الزر الذي بتسمية ليس هنا nh يجب من جهة أخرى أن نجعله غير ممكن nh.enabled يساوي false. هذا الأمر سيؤدي إلى إلغاء تفعيل هذا الزر، لأن النقر على القائمة غير منطقي أن ننقر بعدها على ليس هنا. النقر على القائمة معناه أن المستخدم قد اختار كلمة ما ليقوم بجعلها بديلا عما أدخله في مربع التحرير والسرد عند بدء الإدخال. الآن أذكركم أننا أخبرنا المستخدم أن النقر المزدوج هنا على مربع القائمة سيؤدي إلى إلغاء الاختيارات كأنما ألغى اختياره. طيب، كيف سنتعامل مع النقر المزدوج؟ دعونا نذهب هنا إلى الدبل كليك ونضيف ما يحتاجه هذا الحدث. ببساطة نحن هنا سنقوم بعكس هذه العملية، سنقوم ب copy paste، أي نعيد الأزرار إلى أوضاعها السابقة. fi enabled سيساوي false، و nh enabled سيساوي true. هذه الأزرار عادت إلى وضعها السابق. الآن كيف نلغي الاختيارات من مربع القائمة؟ لقد كان المستخدم قبل قليل قد اختار اختيارا معينا. ببساطة y هذا اسم مربع القائمة يساوي null. هذا سيلغي أي حقل أو أي سطر قد اختاره المستخدم من القائمة ويعيد النافذة إلى وضعها السابق. طيب، عند إغلاق هذا النموذج نريد من ال VBA والأكسس أن يقوم بمسح كل السجلات التي أضافها إلى هذا الجدول الوقتي VY. كيف نقوم بهذا الأمر أعزتي؟ الأمر بسيط. برمجيا يمكننا حذف هذه السجلات
بعدة طرق. أحد هذه الطرق أن نصنع استعلاما يقوم بعملية الحذف. سأستعرض معكم الآن طريقة صناعة استعلام حذف بشكل سريع. سأذهب إلى ال Create Queries Query Design، وسأختار هنا الجدول. قبل أن أختار نوعية الاستعلام اخترت الجدول، وفي الديزاين سأخبره بأن هذا الاستعلام هو استعلام حذف وليس Select. طيب، سأسحب النجمة، هذا معناه أريد أن أحذف كل السجلات. وإذا شاهدنا جملة الحذف ببساطة delete اسم التيبل from اسم التيبل، هذا سيحذف كل السجلات من هذا الجدول. دعونا نشاهد السجلات التي ستحذف. لا توجد سجلات طبعا، صنعنا الجدول توا. دعونا نعيد النظر إلى الديزاين. هذا هو تصميم الاستعلام. هذا الاستعلام أعزتي سأمنحه اسما عند الحفظ، سأسميه Clear Suggestions أو أي تسمية تعجبكم. Clear Suggestions. أوكي. طيب، الآن قمنا بصناعة الاستعلام. كيف نستدعيه؟ هذا الاستعلام سنستدعيه عند إغلاق النموذج. سنبحث هنا في الإيفنتس الخاصة بالنموذج، وهذا هو الحدث، حدث الإغلاق on close. وهنا سنستدعي الجملة التي تؤدي إلى تنفيذ هذا الاستعلام. إحدى الطرق البسيطة التي تقوم بذلك هي do cmd open query فتح استعلام، وبكل بساطة نكتب هنا تسميته بمثابة معامل نصي. الآن أتوقع أن هذه النافذة صارت جاهزة وتقوم بكل ما هو متوقع منها عند الإغلاق وعند النقر على الأزرار. دعونا الآن نشاهد ما هي الإضافات المطلوبة التي نحتاجها في دالة Answer Me لكي تواكب استعمال هذه المقترحات التي ستظهر للمستخدم في تلك النافذة. هنا أعزتي سأذكركم بأن الموضع الذي نحتاج فيه إلى إضافة المقترحات للمستخدم سيكون عند هذا التدقيق. إذا وجد بأن الكلمتين التي يدققهما، وهي أحدهما الكلمة المدخلة توا، والكلمة الأخرى هي ما وجده عند فحص مربع التحرير والسرد سطرا سطرا. لذلك مبدئيا إذا وجد أن التماثل حجم التماثل ناتجه أقل من 1.44، عند ذلك سيتخذ القرار بأن هذه الكلمة مؤهلة لتضاف إلى القائمة المقترحات. تلاحظون أن هذه الطريقة تضمن لنا أن الكلمات المتماثلة فقط ستضاف إلى القائمة، ولن تضاف كل محتويات مربع التحرير والسرد. لذلك سيكون تصرف النظام أكثر مثالية، ويقدم فقط قائمة مقترحات حقيقية وليس كل شيء. هنا سنستعمل المتغيرات التي أضفناها توا، سنستعملها بمثابة متغيرات مؤقتة
لحشر البيانات الجديدة في الجدول. مثلا adding choice سيساوي left old data لمسافة 255 حرفا. طبعا هذا سيضمن لنا إن كانت ال old data تزيد عن هذا الحجم من النص سيأخذ فقط هذا الحجم منها. طبعا هذا لتجنب الأخطاء. وأيضا على نفس المنوال adding choice n هذا سيمثل الرقم وهو عادة المفتاح الأساسي سيساوي control هذا مربع التحرير والسرد الذي حدثت فيه الإضافة دوت كولوم. وسنأخذ الرقم وهو العمود الأول وفهرسه 0. وتعلمون أننا هنا قبل النكست لازلنا بالعداد نعمل بالعداد J. طيب الآن صار عندنا الأدينج تشويس والأدينج تشويس N. عرفنا الآن المفتاح الأساسي أو المفتاح والنص اللذان يمثلان المعلومة المتماثلة مع ما قمنا توا بإدخاله. من المفيد هنا أعزتي on error resume next. في حالة حدوث الخطأ الجملة التالية استمر بعدها. حتى لو لم تضف هذه الجملة المقترحة استمر. الموضوع هنا ليس ملحا، هذه مجرد اقتراحات. طيب كيف نحشر البيانات في جدول برمجيا؟ أعزتي سنستعمل طريقة تحويل ال SQL statement وتنفيذها في ال VBA code. طيب ال SQL statement التي تقوم بحشر البيانات نحن لا نعلمها ويصعب علينا صناعتها. من يحفظ نصوص ال SQL language؟ بشكل بسيط سأذهب معكم إلى create. هذه الطريقة التي أتبعها دائما للحصول على هذا النص الصعب. create query design. وهنا أريد أن أضيف بيانات إلى هذا التيبل. سأخبره أولا بأن هذا الاستعلام هو عبارة عن استعلام إلحاقي، لذلك يسألني ما هو الجدول الذي تريد أن تلحق به البيانات. سأخبره أن الجدول هو هذا. وهنا سأختار أي شيء عشوائي وأختار الحقل. أذكركم بأن الحقل الأول هو مفتاح أساسي أو رقم، لذلك سأكتب هنا رقما. هذه الكلمات التي أكتبها كبيانات هي شيء افتراضي. الحقل الثاني هو نص، سأكتب هنا كلاما وفعلا اعتبره نصا. الآن صنع لي جملة بلغة ال SQL. هذه هي الجملة أعزتي. سأستقطع هذه الجملة من هنا كوبي وأرجع إلى الكلام وأكتب هذه الجملة هنا. طبعا الجملة لن تنفذ نفسها بنفسها، ينبغي فقط أن نسبقها بطلب برمجي للتنفيذ. احفظوا هذه الجملة التي سأكتبها توا. كن هذا هو
الكونكشن اوبجكت، وهناك أمر جاهز فيه هو execute. إذا طلبنا con execute بكل بساطة ما يأتي بعده يجب أن يكون جملة بلغة ال SQL سيقوم عندها بتنفيذها مباشرة. هنا كل ما علي فقط أن أكمل هذا النص. تلاحظون select 5 as expression، وهذا الحقل as expression 2، وينبغي أن تنتهي هذه الجملة بإغلاق النص. سأستبدل ال5 ب adding choice n، هذا الرقم، إنهاء النص وإعادة فتحه، و and ثم and، وبين العلامتين أضع adding choice، وأعيد نفس الكرة هنا. and adding choice بدون n، هذا النص. ولكي يتعامل معه الأكسس كنص عند تمريره إلى الجملة الإكسكيوت ينبغي أن أشير إلى الكوتيشن. سأسبقه بكوتيشن منفرد وأنهيه بكوتيشن منفرد. استعملت هذا الكوتيشن لأنني أفصل أصلا مقاطع هذه الجملة بالدبل كوتيشن. من حسن الحظ أن ال VBA يتعامل مع الكوتيشن المفرد والدبل كوتيشن على أنهما كلاهما أقواس النص، لن يحدث خطأ. الآن أكملنا متطلبات الإضافة. نحن وصلنا هنا إلى النكست. سيستمر العداد بفحص السطر الثاني، وإذا وجد تماثلا سيضيف هذه الجملة ثم يضيفها مرة أخرى. هنا سأعيد توجيه البرنامج إلى موضع معالجة الخطأ السابق on error go to. هذا هو موضع معالجة الخطأ الذي كتبناه سابقا. هذا الأمر سيلغي دور on error resume next. يستعيد النظام موضع معالجة الخطأ الحقيقي الفعلي في الإجرائية. هنا قبل فتح النموذج وقيام المستخدم باختيار أحد الاختيارات التي يقترحها عليه الأكسس، كما لاحظتم في النافذة التي صنعناها قبل قليل، ينبغي لنا أن نصفر adding choice الذي استعملناه قبل قليل. لقد استعملناه لحشر البيانات في الجدول بجملة الإكسكيوت، ينبغي تصفيره قبل طلب النموذج. هنا لدينا احتمال أننا لم نجد أي بيانات متماثلة، لذلك من غير الصحيح أن نفتح النموذج سواء كان يعرض بيانات أم لا. لذلك سأتأكد أولا fd count، هذا أحد الدوال الجاهزة في ال VBA، fd count vy، هذا يأخذ تسمية حقل ثم تسمية جدول. وأذكركم أن جدولنا الذي قمنا بإضافة بيانات مقترحة له كان بتسمية vy names.
ينبغي تمرير هذه العوامل بشكل نص. إذا وجد أن عدد السجلات هنا يزيد عن الصفر then، وهذه end if، هذا معناه افتح النموذج. لقد عثرنا قبل قليل على بيانات متماثلة. إذا لم يكن عدد السجلات يزيد عن الصفر معناه لا تفتح النموذج وقم بالإضافة فورا. لا توجد مقترحات لدى الأكسس. هنا سأطلب منه فتح النموذج do cmd dot open form، واسم النموذج كما أذكركم كان suggestions. يجب أن أكتب الاسم بشكل مضبوط وإلا لن يعثر على هذا النموذج ولن يتمكن من فتحه. وهنا سأتجاوز هذه العوامل وأذهب مباشرة إلى نوعية النافذة وهي AC Dialog. هذه النافذة ستحتفظ بالتركيز وتبقى ظاهرة أمام المستخدم حتى تغلق، وهذا ما أريده بالضبط. لا أريد الانتقال إلى السطر التالي حتى تغلق هذه النافذة، يا إما باختيار أحد المقترحات يا إما بإلغاء الأمر أو أي شيء. المهم أن النافذة يجب أن تغلق. هنا دعونا ندقق ماذا اختار المستخدم بعد إغلاق النافذة. select case adding choice and select case. هذا الاحتمال الأهم والأول. أذكركم إذا اختار المستخدم أو ظهر أن اختيار adding choice كان الهاش، معناه أن المستخدم ببساطة شديدة ألغى هذه المقترحات، تجاوزها ويريد إضافة بيانات مباشرة. فبكل سهولة أخبره go to start adding، وهذا الستارت adding يعني لم نقترح، لا أريد مقترحات البرنامج وأريد أن أشرع بالإضافة الآن. case إذا أعاد zero length string أي أن الإضافة ألغيت وقام المستخدم بإلغاء أمر الإضافة. لذلك سأرجع هنا answer me، سأخرج أساسا من الدالة تساوي AC data error continue، أي أننا ألغينا عملية الإدخال. لذلك سنلغي أيضا الحركة أو ما حدث في الكنترول. نحن نسيطر الآن على الكنترول control.undo. ولا تنسوا هنا عند الخروج أن نستعيد زمام الأمر ونطلب من الأكسس أن يعيد إبلاغ المستخدم بالمتغيرات do cmd dot set warnings. ينبغي أن نضبطه على true or -1. والآن exit function. الآن صرنا مؤهلين للخروج بشكل آمن. طيب بقي احتمال أخير وهو الاحتمال المهم، وهو أن المستخدم قام فعلا باختيار أحد المقترحات وجعلها بديلا لما قام بإدخاله. فندقق على هذا الأمر case else، هذا الاحتمال الأخير.
لذلك هنا عند اختيار واحد من هذه المقترحات نريد أيضا التراجع عما أدخله المستخدم control.undo، ونريد أن نوجه هذا الكنترول إلى القيمة الجديدة التي اختارها المستخدم. لذلك سنذكر له هذا الأمر control سيساوي adding choice n. أذكركم هذه هي القيمة التي اختارها المستخدم وخرج بها عندما ظهرت له قائمة المقترحات أو نموذج المقترحات. وهنا نستأنف أيضا على غرار السطر السابق. سنخرج من النموذج answer me يساوي AC data إلى exit function. هذا سننفذه أيضا. سنخرج هذه النتيجة للدالة أن الإيرور تمت معالجته استمر. الإيرور هو ما يتعلق بإدخال بيانات ليست ضمن قائمة مربع التحرير والسرد. الكنترول تراجع. هنا هذه الكنترول تراجع لا نحتاجها فعلا، خاطئة، لأننا منحناه قيمة قبل قليل. ثم set warnings أيضا نضبطها على التصرف الافتراضي ونخرج من هذه الدالة. أعزتي، دعونا الآن نجرب هذه الدالة ونعاين كيف تتصرف معنا عند إدخال بيانات مماثلة لما تقدمه قائمة مربع التحرير والسرد. طبعا هذا الكيري لن نحتاجه، قام بدوره بشكل صحيح. الآن عدت معكم إلى النموذج، والنموذج تلاحظون أن رتبة الكيان يقدم لي احتمالين فقط. سأضيف احتمالا آخر أو كلمة أخرى مديريات مثلا، وتلاحظون أن النموذج لا زال يسألني عن رغبتي بالإضافة بدون أن يقدم لي مقترحات. سأجرب كلمة المديريات، وتلاحظون الآن قدم لي مقترحا، وهذا ما قصدته فعلا. صار يقدم لي المقترح لأنه وجد تماثلا بين مديريات والمديريات. بمجرد اختيارها ستتفعل هذه الخاصية. اخترتها ويختفي ليس هنا، وإذا اخترتها سيغير اختياري ويختار مديريات تماما كما أرغب. وإذا أصررت على إضافة المديريات سأقول له ليس هنا، وتلاحظون أن المديريات أضيفت ومديريات بقيت، واعتبرها النظام سطرين مختلفين، معلومتين مختلفتين. هذا بالضبط ما كنت أتحدث عنه من تجويد مربعات التحرير والسرد وجعلها أكثر ذكاء وأفضل أداء، وبدون شوشرة وبدون مشاكل. يمكنني بكل سهولة إضافة المزيد من البيانات هنا على الجدول. وتلاحظون أن المفاتيح الأساسية تمت معالجتها بشكل آلي وبشكل رائع. هذه الطريقة تتيح لبرامجكم أن تقوم بإضافة المزيد والمزيد من البيانات بنافذة واحدة، لأن الإضافة ستكون بشكل صامت وبدون مشاكل، وتتم معالجتها بشكل ذكي، أفضل بكثير من الطريقة الافتراضية
التي تقدمها مايكروسوفت ضمن الأكسس بدون هذه المعالجات. شكرا جزيلا لكم.